السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كي تبدا ونخدمها نسمع فما تشرنينه نتاع 3 ثواني ومن بعد تتنحى. هذيك بالك ال chaîne، هذيك ال chaîne chaîne، اي chaîne حديد، ما يطلع لها زيت تسكت. باه. يطلع لها زيت تسكت. هذا كان تعدوا. باه، نجي نحل الماء نلقيه ديما طالع هكايا، كي نحلو ايه ينفخ عليك شوي. ينفخ الهواء ويهبط الماء لوط. 3 ايام 4 ايام نلقى الماء ناقص. ناقص شوي. ثم واحدة من تالي بدلها لي. اي به، الماء تو نخدمه ونشوف. به، هذيك اللي من بعدها اللي هي اللي جايك عليه، مشيت للي يقولوا mécanicien بدل لي avant-train كامل، اي كاردونات شراني في كعبتين جدد. تو كي نمشي راكح في الطريق كيف كي راكح، كي نتعدى فوق dos d'âne ولا فوق حاجة تسمع، حبك تسمعها. تسمع تقربيع. كان في dos d'âne. في dos d'âne ولا في حفره ولا في كذا، تسمع في حاجة ما نعرفش شنو. ما عملتش diagnostic l'avant-train؟ لا. انا بعثك تعمل diagnostic تو في شيء. واللي به الفائده، ال volant تو كي تجي تبدا باردة ال volant يجي في l'autoroute ترى مريقله على الاخر، في المرواح تسخن، ولا مرات تبدا في قايله حاته ولا كذا، كي يخدم او مش تشوفها تو على ال volant. تو كي تبدا في l'autoroute ال volant ما تتحرك فيه بالملي باش تقدي الكرهبة بالملي، مرة على مرة الملي هذاك يعضلك، الا ما تقوى عليه شوية تبعد. باش تمشي. عضه. اي فهمتك. ترى خدم، خلينا نشوف. عندك ماء نتاع الرجال عندك؟ لا لا. عاود عاود خدم، سكت سكت خدم. خدم. accélérer شوية. Accélérer accélérer. اقعد مكسيليري. ما ça va. هاي خدم لي، خلينا نشوفو. زيد صب شوية. خليه يخرج لك الوسخ، صب صب، خليه يخرج لك الوسخ، صب. سكتوا عاود. سكتوا عاود، خل. خد. Accélérer شعر شوي شوي. اقعد مكسيري، اقعد مكسيري. طيب لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.